L'État l'a annoncé, on est des terroristes. دينا داين. Je dis, c'est pas possible, je peux pas continuer. ضمائر تستفيق وأصوات تنشق يوما بعد يوم. فرحات مهني يعني خالي. أنا كنت وزير في la sécurité et l'administration. En 2012, الماك di Paris. Dans plusieurs tribunaux, c'est normal. Ils m'ont enlevé le billet de recherche. J'ai regretté. انا هذه هضره في الجزائر غادي يروح هذه هضره تمورتيس ماشي برا راه يتسابوطي راه يشعل في ماس يروات مثلا تمورثنا. اللي ما وليتش البلاد. حقائق تكشف للمرة الأولى. حب يبعثهم يدربوا في إسرائيل، يدربوا في إسرائيل. أصبح يعني هدف لإطاحة بالدولة الجزائرية، إطاحة بالدولة. اللي عنده ال problème مع الجزائر يسقيلوا الماك، يسقيلوا الماك اللي utilise. كيف احتضنت الجزائر التائبين من أبنائها؟ الحمد لله مات في غابة سلامات. التحرر من أغلال الماك الإرهابية، تحقيق ينقل لكم شهادات حصرية لقياديين منشقين عن هذا التنظيم الإرهابي.